وهنا كما أنكم تشوفون هذا صحن المسجد وفناء المسجد الوسيع الذي يمكن يتسع آلافا من الناس، آلافا من المصلين. وهنا كل يوم تشوفون يعني بعض الزوار وبعض الذين يعني يزورون هذا المسجد لقدامته ولكونه من الآثار القديمة والآثار الطيبة الجميلة التي تركته لا أقول يعني العهود الإسلامية، لأنه يعني ليس المسجد القديم قديم جدا، ممكن يعني 500 سنة أو كذا يعني. بس ممكن أقول يعني إنه مسجد قديم ل200 سنة أو أقل، ربما يعني لا أتذكر يعني تاريخه ومتى كان تم يعني تأسيسه. هنا بعض يعني هناك ممكن 3 أو لا بل يعني 4 أو 5 يعني الحوض كما أنكم تشوفون يعني الماء موجود. وهنا أيضا أنا أستطيع أن أشوف يعني 4 من الحوض. وأنا الحين أنا سأدخل في الجانب المثقف، وإن شاء الله نحن سنشوف هذا يعني ما شاء الله ما شاء الله على هذا العمل الجميل الغالي. أنا سأدخل إلى الجانب المثقف وأنا سأريكم هنا. يعني دعوني أذكر هنا يعني أن هذا المسجد ليس مسجد فحسب، بل إنما هي مدرسة تابعة لندوة العلماء. وحتى يعني المقرر الدراسي الندوي يدرس في هذا المسجد، أو يقال يعني دار العلوم، لأنه يعني يسمى دار العلوم تاج المساجد بوفال. يعني إنه ليس مسجد فحسب كما أنني يعني ذكرتكم، بل إنما هي مدرسة وجامعة يدرس فيها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا يعني كما أنكم تشوفون هذا العمل الجميل المزين، وما شاء الله هذا الجانب المثقف من هذا المسجد الجميل والله. ما شاء الله ما شاء الله. فطبعا أنا أقول هذا مسجد ينبغي أن يزار، وكما أنني قلت في إحدى المقاطع أن هذا المسجد يعني من أكبر المساجد في آسيا، حتى يعني كان أكبر مسجد في آسيا. يعني العمل الحجري ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طبعا هذا
المنارة المرتفعة، وأنكم تشوفون هذا. طبعا هذا يعني التي في الشاشة هو من أحد الأبواب الثلاثة، يعني هذا أحد الأبواب الثلاثة. وهنا يعني يمكن تقولون يعني هذه بوابة، فهذه بوابة الشمالية، وهذا البوابة يعني البوابة الشرقية. طبعا يعني لها درجات يعني سلم طويلة جدا، كما أنكم تشوفون في مسجد الجامع بدهلي. وهذا أيضا وهذا هنا يعني كما أنكم تشوفون هذا الجانب البوابة الجنوبية. وطبعا يعني هذه البوابة الثالثة لهذا المسجد الضخم العظيم. وأنكم تشوفون يعني القامة الطويلة ما شاء الله على هذا العمل. هنا يعني على الفرش يعني أحجار، كما يعني أنكم تشوفون في بعض طبعا هذه المنارة نعم ما شاء الله. إنه يعني هنا يعني المنارة أيضا يعني ممكن أن نرتفع إلى أعلى قمة يعني في هذه المنارة استخداما للسلم، ولكن لا أعتقد يعني أنه مسموح الحين أنه يعني يلوح، كما أنه هناك طائر يعني يجلس، ولكن لا أعتقد أنه طائر، بس يعني والحين نحن نغادر هذا المسجد، هذا الصرح الجميل الإسلامي. وهذه هنا يعني البوابة الرئيسية مغلقة طبعا، ولكن هناك باب الذي خرجنا منه، وممكن مخرج خرجنا منه. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. طبعا هنا يعني لو ممكن يعني نشوف من هنا يعني هذا المسجد من الجانب الخارجي، من هنا بعض الحدائق كما أنكم تشوفون، وهنا المسجد، بعض الحدائق. طبعا هذا المسجد والله جميل، والله جميل. طبعا هذا يعني هذه الحجرة التي يعني يسكنون فيها الطلاب وممكن بعض الأساتذة. وهنا يعني ممكن نشوف المسجد يعني شوية من بعيد، يعني ليس بعيد أبي، بس يعني بعيد شوية. وهذا، ونحن يعني هنا نودعكم، وألتمس منكم يعني إن أعجبكم الفيديو فاتركوا تعليقاتكم وإعجابكم. إن شاء الله نلتقي في الفيديو القادم. شكرا، مع السلامة.